كيفاش ايكيا دخلت لكاس العالم ودارت buzz خيالي، وهذا الشيء كامل بلا ما تخلص حتى درهم. وهذا الشيء لانهم هزوا الاثاث ديالهم اللي كيبيعوا، اللي هو الكراسة، البولات et cetera، وصيبوا بهم اعلام ديال كاع الدول اللي مشاركة في كاس العالم. وهذه اللقطة كتسمى بال ambush marketing، يعني التسويق الخفي واللي كتركب فيه على حدث عالمي بلا ما تخلص sponsorship. ولكن هنا خاصك تلعبها ذكية كيف ما دارت ايكيا، فهي ربطات المنتجات ديالها اللي معروفين بانهم كيتركبوا بطريقة سهلة مع الاعلام، وركبات المنتجات ديالها مع الاعلام. ومن هنا فهي شاركت فكرة ديال ركب العلم ديال البلد ديالك من الاثاث ديال ايكيا. وهنا الذكاء هو انك تختار الزاوية المناسبة لل brand ديالك، بحيث انك ما محتاج budget كبير لل ads وال marketing، وانما محتاج فكرة ذكية اللي دير ال buzz. وفي الاخير كي جاتك هذه الفكره؟ وما تنساش تخلي لي follow، partage و comment.